العراق فاز على اليابان اللي مدوخه فرق عالمية مثل المانيا وبلجيكا وغيرها. بس السؤال شلون فزنا على اقوى فريق باسيا؟ شوفوا اكو فد معلومة اريد اشارككم بيها. ملاحظ اكو فد صوت بداخلك دائما متشائم، دائما متوقع للاسوء، دائما يحلل الامور بشكل مأساوي. ما راح تشتغل، ما راح تتزوج، ما راح تسكن، ما راح تستقر، راح ترسب، ما راح تنجح، ما راح تجيب معدل، وكل هاي الافكار السوداويه. بس لما تجي للواقع ما راح تلقاه بهالسوء، وراح تلقى دائما رب العالمين يتدخل ويسهل الامور. كنت اقول هذا الصوت منين؟ الى ان قرأت هاي الايه الكريمة. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. زين هذا الصوت صوت شخصي، الانسان مع نفسه. زين تعال عممها على الحالات العامة، راح تلقى تهويل بكل شيء وتحبيط معنويات الناس لاقصى درجه. بس هم اقول لك الواقع يختلف، لان لما فريق